السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة بساطات كلثوم. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير، اتمنى الصحة والعافية. هنا كما كتشوفوا راني يعني مغطيه البنت ومغطيه وجهي بالشمس لان جات الشمس en face معايا. داكشي باش كتلقاوني راني متكيه ودايره هاد الزيت ودايره هاد الحالة في راسي. المهم هنايا هذا النهار قبل العيد، كنعيد عليكم كنقول لكم مبروك عواشركم. صافي هنايا شدينا الطريق لمارتيل. هاد ال vlog هذا غنشاركو معكم في مارتيل. هنا كما كتشوفوا شاركت معكم غير بعض اللقطات اللي هما خفاف. هنا راه حنا وصلنا في الليل، وتعشينا، دخلنا صافي الماكدو تعشينا، صافي عاد مشينا للدار نعسو. هنا كما كتشوفوا شاركت معكم بعض اللقطات اللي هما قلال، باش ما يجيش داك الفيديو ممل. هنا راه جبنا البطبوط، جبنا المسمن، جبنا الحلوة، جبنا اللحم، جبنا معنا كلشي داكشي الاجواء ديال العيد اللي دوزنا في مكناس، كلشي جبنا. سامح القطبان مشرملين شرمناهم، كلشي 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 جبناه معنا. النافخ، المجمر، يعني جبنا كلشي معنا، لان بعض الخطرات كيكونوا في مارتيل كلشي ساد والعيد وراكم عارفين حتى في مكناس كيكون كلشي ساد، ما كيكونش كلشي حال باش غتمشي تلقاي يعني كلشي حال واش راه كلشي كيكون معيد. المهم هنايا زندنا الفاخر، درنا قطبان الصباح بغيناهم الفطور، يعني عايشين الاجواء ديال العيد كما كندوزوهم في ديورنا. صافي درنا القطبان، حطينا الحلوة، حطينا اتاي، حطينا القهوة، عمرنا كلشي. هنا راه ما صورت لكمش الطبلة كاملة لان كانوا البنات لابسين البيجامات، ما يمكنليش نهز الكاميرا اكثر من هكا. صافي هنا كما كتشوفوا دعاء رشتوني مقلقة لان دعاء ما شربتش الدواء بكري لانها كدوخ في الطوموبيل ما كتقدش، داكشي باش راني عطيتها دابا الدواء، عطيتها قلت لها شربيه باش ما تدوخيش. صافي هنايا غادي نشدو الطريق للمارينا باش غادي ندوزو النهار ونستغلوا النهار. هنا يلاه فطرنا صافي قلعنا. هنا بديت كنصور لكم شوية من بعض اللقطات ديال الطريق، والصراحة كاين ما يتشاف، يعني كتشوف واحد الجو، واحد مدينة نقية، مدينة زوينة كتعجبني مساريه انا فيها. صافي هنايا كما شفتوا صافي غادي نوصلوا للمارينا. صافي انا ما ديوش عليا بهاد الشدة هادي، راه ما حملتها ما قبلتها، ولكني الغالب الله كنت راكم عارفين بعد الروينه ديال العيد وداكشي. صافي غير الكرفه اللي كتبان لي كنديرها. هنا بديت كنصور لكم بعض اللقطات. الساعة باقيين هنايا يلاه غادي نبداو نشوفوا الباطو ولا القارب اللي غادي ندخلوا للبحر نتساراو فيه. صافي بقيت كنصور فعلا، يعني كاين واحد المناظر اللي هما عينيك كترتاح بديك الشوفه فيهم، الدنيا نقية، واحد المنظر اللي هو زوين. هنايا صافي راه بدينا كنصور لكم الباطو اللي غادي ندخلوا فيه، غندير لكم واحد الجولة فيه لداخل. هنا راه سبقات دعاء بنتي ونقي وغسال واحد الديكورات فيه لداخل، يعني كيسطي. هنا بديت كنصور لكم، كندير لكم واحد الجولة، تشوفوا كيفاش داير من الداخل ومن على برا. داكشي كاين بلاصة فين بنادم الا بغى يشرب قهوة ولا بغى يشرب العصير هكا، الا بغيتي تاخدي شيبس، تاخدي شي حاجة دوزي بها الوقت. المهم صافي بديت كنصور من الداخل، يعني كنعيش التجربة والدنيا نقية ودايرين نفس اللون كيف برا كيف الداخل كيف المباني اللي هو الزرق والبيض، هذه هي اللي باش معروفة الشمال. زعما كنقول لكم انا رانا فيه، زعما كنبين راسي زعما كنصور راسي. وسمحوا لي على ديك التعكيفه اللي دايرة شعري، راسي راه كرهتها حق الله الا كرهتها. هنايا راه طالعين وكيعطيو دوك الترازات ديال الجباله، وكاينين دوك الكاسكيط اللي بغيت تصور بيهم. هنا راه الفوق كاع تيعطيني كاين واحد المنظر فن. هنا كما راه بنتي كانت كتصورني وكانوا طالقين واحد الموسيقى في ال bateau، داكشي باش كتلقاوني كندير هاد الحركات بوجهي. وعطيت لبنتي واحد ديرو لان كانوا طالقين واحد الموسيقى، ولا مشيت خليت ديك الموسيقى غاي اليوتيوب كيدير لي copyright. صافي هنا بديت كنصور من الفوق واحد المنظر اللي هو غزال. صافي هنا راه كان جو شوية بارد، ما كانش داك الصهد، لان راكم عارفين نهار ولا يومين قبل العيد راه كان البرد ما كانش الصهد. صافي بديت كنصور لكم من الفوق. هنا راه كنتسناو ال bateau يقلع بينا، وصورت ديك البلاصة اللي كيكون كيسوق فيها، داك اللي كيسوق ال bateau، حتى هي واحد الفنيدر زويون. وكنتسناو انها صافي غيعمر، ال bateau كيكون عائلات مجموعات، صافي غير كيعمر ديك الكمية اللي هي، وكتسمى ديري دوك الاجراءات، صافي كتقلعي. تقريبا واحد كيدور بك واحد 2 سوايع وكترجعي لبلاصتك. هنا راه كنتسناوه يقلع بينا باش كنستمتعوا. هنا صافي راه بدا كيقلع بينا شوية. الفيديو.